بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة الكرام، اليوم كنتواجدوا بمدينة ودلو. شهدت مدينة ودلو الليلة الماضية واليوم تساقطات مطرية مهمة. كيف كتلاحظوا معنا هنا اليوم البحر كبير بزاف، قوارب الصيد ما دخلتش اليوم البحر لأن البحر كبير كيف كتلاحظوا معنا هنا. الأجواء رائعة جدا اليوم بمدينة ودلو. هذه حجرة مكد، الحجرة الشهيرة في مدينة ودلو. البحر هائج جدا. رياح عاتية. وكذلك ضباب كثيف على المرتفعات كيف كتشاهدوا. ودلو خاوية على عروشها، لا طير يطير ولا سير يسير. ودلو مدينة صيفية فقط، أما فصل الشتاء ودلو مهجورة. والحمد لله تساقطات مهمة سجلتها المدينة الليلة الماضية وزوال اليوم كيف كتلاحظوا معنا. شاطئ ودلو كل سنة يتوج باللواء الأزرق، يعني من بين أحسن الشواطئ بالشمال. ربما هو الشاطئ الوحيد بالشمال الذي يتوج تقريبا كل سنة لمدة 5 سنوات باللواء الأزرق، وذلك لنظافة هذا الشاطئ أو هذه المدينة بأكملها. مدينة نظيفة جدا في فصل الصيف، فلهذا يتوج شاطئها كل سنة باللواء الأزرق.